كلمة على الامضاء في سي غليزان. Bon, ça fait plaisir سينيت هذا العام في équipe غليزان اللي قديمة في niveau national وكاع، وان شاء الله ندير parcours شباب مع سريع غليزان ان شاء الله. ان شاء الله. صح.